شنو كدير اخاي كريم؟ ها. ياك ما كتقلب عاود على الكنز؟ لا، ماشي على الكنز، كنقلبوا على الحوت. على الحوت. اه، ب l'appareil. سبحان الله العظيم. لحقاش انا قالوا لحقاش الثلج ديالنا كيطلع فيه حتى الحوت، ماشي سبحان. الثلج ديال الافران. سبحان الله العظيم، سبحان كنشكروا الله. الله على هذه النعمة اللي عطاها لينا. سبحان الله العظيم، الحوت والثلج. ها. الحوت والثلج. الحوت والثلج. سبحان الله، خصو غير حج. الحج. وانت اخاي زهير شنو كدير؟ انا خاي بدر سمعت شي ناس كيقولوا كاينين الحوت في الثلج. كاين الحوت في الثلج؟ آه. هو غتمشي تقلب عليهم ولا؟ غنمشي نقلب عليهم. بالكانشو. غنمشي، خصنا نتغداو ضروري، غنمشي نقلب على الحوت. سير اخاي زهير، الله يسر. يلا، شنو كدير انت اخاي؟ انا كنوض الحوت اخي بدر. كتنوض الحوت من الثلج؟ لا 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 لا. سبحان الله العظيم، واش غيهرب الا سمع داك الصوت؟ غيهرب. انا اول والله العام عندكم الجبل واعر، فيه الحوت، فيه الثلج، فيه. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. الله حي.